السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال ليشانتيوناج اي ليستيماسيون دو سيمستر 3. هذا غادي يكون البارتي 11 اللي غادي نبداو فيه ان شاء الله الشابتر الجديد اللي هو ديستريبيسيون ديشانتيوناج. نبداو شابتر جديد سميتو ديستريبيسيون ديشانتيوناج. دونك شابتر اللي هو ديستريبيسيون ديشانتيوناج، يعني نكملو لا تيوري ديشانتيوناج. هادي اخر حاجه فيها باش ابقى يبقى لينا غير لا تيوري ديستيماسيون اي لو تيست ديبوتيز. دونك هاد لا نوسيون ديال ديستريبيسيون ديشانتيوناج هو تعتبر لا باز ديال لانفيرون ستاتيستيك ولا ستاتيستيك انفيرونسيال. ديجا نتوما قريتو في الاس 1 ستاتيستيك ديسكريبتيف. بالنسبه للستاتيستيك انفيرونسيال لا باز ديالو هو هاد لا ديستريبيسيون ديشانتيوناج. علاش؟ لانه كيحاول انه نديرو فيه لابليكاسيون ديال جوج ديال لي بروبليم، لكن على جوج ديال لي بروبليم، هو لو بروبليم ديال ليستيماسيون اي لو بروبليم ديال تيست ديبوتيز. دونك هاد البروبليم الاول ديال ليستيماسيون اللي الهدف ديالو هو استيميو، يعني ابارتيغ من ان ايشانتيون كان استيميو لي بارامتر ديال لي بوبولاسيون. مثلا انا كنبغي ندير واحد، مثلا صعيب عليا انني ندير واحد الغوسونسمون، يعني ندير واحد ليتيد اكزوستيف على واحد البوبولاسيون ديال 40 مليون مغربي باغ اكزومبل، ما يمكنش. بغينا نخدمو على واحد الفاريابل. دونك شنو كنديرو؟ كنحاولو اننا نخدمو بلا ديستريبيسيون ديشانتيوناج ولا نخدمو بلا تيور ديشانتيوناج. يعني ناخدو واحد ليشانتيون لواحد العدد، واحد لا طاي ديالو تكون قليله، وهداك ليشانتيون ندرسوه، وابارتيغ من ديك لو ريزولطا ديال ليشانتيوناج كنستيميو. وهاد ليستيماسيون راه ممكن اننا كنستيميو بها لي بارامتر ديال البوبولاسيون، سيتادير لا موين، لي كارتيب و لا فاريونس. aussi كاين لي بروبليم ديال تيست ديبوتيز. تيست ديبوتيز يعني كنفيريفيو بور فيريفي واش هاد لي زيبوتيز اللي درنا في الديبار ديال لا تيوري ديشانتيوناج واش فريمون فالابل ولا ne sont pas valables. المهم هادشي ابخي غنشوفوه. دابا اليوم ان شاء الله نخدمو، نبداو. هذا غادي يكون الابيزود الاول، حيت غادي يكون بزاف ديال لي زيبيزود بالنسبه لا ديستريبيسيون ديشانتيوناج. حنا غادي نشرحو مزيان هادشي باش تفهموه ان شاء الله. المهم بالنسبه لهاد لا تيوري ديشانتيوناج ولا ديستريبيسيون ديشانتيوناج، اون سوبوز، يعني ناخدو واحد ليبوتيز. اون سوبوزون que l'échantillon est aléatoire et simple. Aléatoire et simple. المهم غنشرح لكم سي كوا un échantillon aléatoire et simple. Donc échantillon aléatoire، ممكن نقولوا aléatoire c'est-à-dire que tous les individus de la population ont la même probabilité de faire partie de l'échantillon. يعني كنقولوا échantillon إذا تبقاو تسمعوا ديما هكا échantillon. حنا كنخدموا دو زيبوتيز. عندنا هاد l'échantillon أول حاجة aléatoire، يعني كندخلوا لا probabilité يعني الهازار، et simple. شنو كنعني بإشانتيون aléatoire؟ يعني أن tous les individus de la population ont la même probabilité de faire partie
de l'échantillon. يعني أن جميع les individus ولا جميع les éléments ديال البوبولاسيون عندهم نفس الاحتمال أنه يكونوا في هذا الإشانتيون. داكشي علاش قلنا aléatoire et simple. شنو كنعني بسامبل؟ simple هنا les individus يعني les prélèvements des individus sont réalisés indépendamment les uns des autres. يعني نقولوا simple يعني أن les prélèvements يعني prélèvements des individus اللي هزينا في هذا l'échantillon des individus sont réalisés indépendamment les uns des autres. Il y a une indépendance في البريليفمون ديال les individus. Donc هذه كنعنيو بإشانتيون aléatoire et simple. يعني دابا ici حنايا ناخدو واحد ليبوتيز خدمنا به بأن ليشانتيون اللي نخدمو عليه هو إشانتيون اللي هو aléatoire et simple. يعني دابا حنايا غنخدمو واحد ليبوتيز بأن لا بوبولاسيون تكون عندنا واحد لا بوبولاسيون اللي أن tous les échantillons اللي درنا لي بريليفمون ديالهم بوسيبل انهم نهزوهم كيكونوا دي مانيير الياتوار اي سامبل. يعني هنايا كتكون عندنا واحد البوبولاسيون هي بوبولاسيون هذه بوبولاسيون. دونك بوبولاسيون كيكون عندنا فيها دي زانديفيدي اكس واحد اكس جوج اكس ثلاثة حتى الاكس ان. دونك هذه بوبولاسيون اللي لا طاي ديالها هو ان كبيره عندنا ان انديفيدي. دونك كنديرو البريليفمون ديال ليشانتيون. يعني كاينين المهم كنهزو شحال من ايشانتيون. المهم عندنا ايشانتيون 1 اللي هو ايشانتيون واحد حتى هو عنده فيه دي زانديفيدي فيه. المهم كنهزو مثلا اكس واحد مثلا اكس واحد واحد اكس جوج واحد اكسيتيرا حتى الاكس ان واحد. يعني ان لاطا ديال هاد ليشانتيون هو ان يعني راه هذا ايشانتيون واحد. يعني لانديفيدي واحد من ليشانتيون واحد لانديفيدي جوج من ليشانتيون واحد لانديفيدي ان من ليشانتيون ان. هنايا ان لاطاي ديال ليشانتيون هو ان. دونك حتى هذا عنده واحد لا موين ديالو. لا موين ديالو هو اكس واحد بار. هادي لا موين ديال ليشانتيون. كيفاش كتحسب؟ بالطريقه العاديه يعني كنشدو واحد على ان لا سوماسيون ديال اكس واحد ديال هاد اكس اي واحد. دونك لا سوماسيون ديال هادو كنجمعوهم هذا تيتسمى لا موين ديال هاد ليشانتيون. كاين ايشانتيون اخر غادي نهزو دونك جوج ايشانتيون جوج تا هو عندنا جوج واحد اكسيتيرا. عفوا اكس واحد من ليشانتيون جوج اكس جوج من ليشانتيون جوج اكس باغ اكزومبل ثلاثة من ليشانتيون جوج حتى اكس ان من ليشانتيون جوج. دونك ليشانتيون تا هو عنده لا موين ديالو اكس. المهم هنا باش نفرقو بينها ديرها اكس صغيرة نديرو ليه واحد اكس صغيرة اكس صغيرة جوج باغ هي لا سوم ديال هاد لاطاي ديالو تا هو عنده واحد لاطاي ان لا سوم ديال اكس اي جوج تنجمعو اكس اي جوج. دونك كيكون باغ اكزومبل ايشانتيون اخر. المهم راه كاين بزاف ديال لي زونش ندير ايشانتيون 3 مثلا اكس واحد ثلاثة اكس جوج ثلاثة اكس غاتا الاكس ان ثلاثة. دونك اكس ثلاثة بار لا موين ديال هاد ليشانتيون واحد على ان لا سوماسيون ديالو يعني اكس اي 3. دونك هادو يعني بوبولاسيون كنهزو منها شحال من ايشانتيون ولا مانيير باش كنهزو ليشانتيون ديال مانيير الياتوار و سامبل. دونك يعني شاك ايشانتيون كيكونوا فيه دي زانديفيدي ولا موين ديالو هو لا سوم ديال دوك لي فالور ديالو مقسوم على لا طاي وكنحسبوهم. دونك هذا بوغ
هكا كنديرو distribution d'échantillonnage. Donc ici هاد la population هاد la distribution كيما كتلاحظوا شنو كتلاحظوا ici كتلاحظوا ان هاد la distribution اللي درنا كاين ان شاك échantillon عنده واحد لا موين هو ديفيرون على l'échantillon الاخر يعني ان les moyens ديال l'échantillon sont variés. Donc هنا ici on parle de la distribution par moyen يعني اول حاجه نبداو بها هو la distribution par moyen. Donc la distribution d'échantillonnage par de la moyenne يعني كنديروا la distribution de la moyenne. Donc ici on suppose ان عندنا واحد la population عندنا هي population كيما شفنا هادي la population on a une population de la taille n كبيرة. donc إلا جينا نشوفو كنلقاو لي فالور ديال هاد لا population كاين x1 x2 x3 حتى ل xn n كبيرة. donc هادي هي لا population هي اللي درنا هنا قبيله هي لا population هادو لي فالور بوسيبل ديالها. دونك الا جينا نحسبو لا موين ديال هاد لا بوبولاسيون اكس بار هكا غتخرج لينا هي واحد على ان كبيره لا سوماسيون ديال اكس اي من واحد جيسكا ان من اي ايكال ان جيسكا هاد ان. دونك حنايا من هاد لا بوبولاسيون هادو خدينا دي زيشانتيون هاهما خدينا ايشانتيون واحد ايشانتيون جوج ايشانتيون ثلاثة كل ايشانتيون ها لي فالور ديالو. دونك كل ايشانتيون حسبنا ليه لا موين. دونك حنا دابا غنديرو لا ديستريبيسيون ديال ليشانتيوناج دو لا موين يعني دو لا موين يعني ايشانتيون واحد لا موين ديالو هو اكس واحد اللي هو واحد على ان لا سوماسيون ديال اكس اي ان. بالنسبه ليشانتيون جوج واحد على ان لا سوماسيون ديال اكس اي جوج. بالنسبه ليشانتيون ثلاثة لا موين ديالو هي واحد على ان اكس اي ثلاثة. المهم حسبنا دابا la moyenne de chaque échantillon. Ici, on dit que x bar, x bar possède une distribution, de probabilité appelée distribution de l'échantillonnage de la moyenne. دابا هاد اكس بار عنده دي فالور بوسيبل عنده دي فالور ديالو هما اكس واحد بار اكس جوج بار اكس ثلاثة بار يعني عنده بزاف ديال لي فالور. دونك يعني انه بوسيد ان ديستريبيسيون دو بروبابيليتي. دونك داكشي علاش كنقولوا بانه عنده une distribution de probabilité appelée distribution d'échantillonnage de la moyenne. Donc on peut calculer l'espérance mathématique ou la variance et déterminer la loi de distribution. Donc on peut بما ان هاد x bar هو distribution de probabilité donc on peut calculer نقدروا نحسبوا calculer l'espérance mathématique يعني هذاك l'espérance mathématique نقدروا نحسبوا la variance ديالو la variance ou et déterminer la loi de cette distribution. هادو لها هاد لا distribution نقدروا نحسبوا قلنا l'espérance mathématique
الفاريونس او لا لوا ديال هاد لا ديستريبيسيون هادي. غير دابا غادي يكون عندنا جوج ديال الحالات. يكون عندنا حالات هاد ليشونتيون واش هاد ليشونتيون واش كان تيراج سو ريميز ولا تيراج افيك ريميز، يعني واش ايشونتيون اكزوستيف ولا ايشونتيون نون اكزوستيف. دونك غادي يكون عندنا ديكار نميزو بين هاد لي. دونك عندنا جوج ديال الحالات. عندنا ايشونتيون اكزوستيف دونك تيراج على حساب تيراج واش سو ريميز ولا افيك ريميز. دونك سون ريميز يعني كيعني بان ليشونتيون اكزوستيف افيك ريميز نون اكزوستيف. دونك الا كان عندنا سون ريميز يعني هنايا نقدروا نحدو ليسبيرونس ماتيماتيك قلنا الفاريونس ولا لوا ديال هاد لا ديستريبيسيون هادي. هاد الكا ديال سون ريميز كتكون الا كان لا طاي دي شونتيون فيني، يعني عنده واحد لا طاي ان محدد. دونك لو كا دو لا بوبولاسيون عفوا البوبولاسيون لا طاي دو بوبولاسيون كيكون فيني، يعني بوبولاسيون فيني يعني عندنا واحد لا طاي ان. دونك فهاد لا طاي ان كان بريليفيو سون ريميز، يعني ما كنعاودوش نردو شي واحد سون ريميز ليشونتيون aléatoire simple، يعني ما كيكونش ريميز. دونك ici l'espérance mathématique ديال la distribution x شنو كتساوي لا موين m، لا موين ديال population. وبالنسبه لا فاريونس ديال x ديال la distribution x هو n ناقص n صغيره، هو لا طاي ديال ليشونتيون ناقص واحد في ليكار تيب او كاري اللي هو لا فاريونس لا n. دونك هكا كيتحسب. اما الا كنا في لوكا ديال افيك ريميز يعني انفيني، يعني لا طاي دو بوبولاسيون كيكون غروند يعني انفيني، ما عارفينش واحد العدد كبير. دونك ايسي ليسبيرونس ماتيماتيك ديال لا ديستريبيسيون هو نفسه لا موين و لا فاريونس هو ليكار تيب او كاري اللي هو لا فاريونس على ان. دونك هكا كان هادو هما لي بارامتر هكا كيتحدو. دونك دابا عطينا لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دو لا موين شرحتها لكم، وعطيتكم غير لي بارامتر الاولين اللي هو ليسبيرونس ماتيماتيك ولا فاريونس. باقي لا لوا ديال هاد لا ديستريبيسيون، لو بروبابيليتي ديال لا ديستريبيسيون. دونك هادشي ان شاء الله اللي بقى لينا غنخدموه في لا سيونس الجاي ان شاء الله. مازال نكمل لكم هادشي حيت راه يلاه عطيتكم غير فكره عليه وصافي. دونك ان شاء الله لا سيونس الجايه نكملوا هادشي باذن الله تعالى. السلام عليكم.